سلام العالم. شتي ملي كتكون شي situation وما عجبكش الحال، قادرش تخرج منها، خايف انك تخرج منها، خايف انك تبدل، كت hésiter، وهذا شنو كدير؟ وكتولي هذيك la situation zone de confort اللي انت اصلا تقول اللهم نبقى فيها بحال هكا او لا نمشي نشوف افاق اخرى. هنا كتدخل في ال self-sabotage وكتدخل في انك كتولي تدمر راسك بلا ما تحس. كتعرف ان هذيك la situation غتبقى فيها بحال هكاك، donc انت راك في الخسران. في الاول ما كتبانش في le court terme، mais في le long terme كتاكل العصا. في le long terme الانسان كيجي burn-out، كي déprima، وزيد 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 الى اخره. c'est très simple، très simple. شنو هو the worst case scenario؟ الانسان كيسول على راسو اي action de changement ولا اي اكسيون قدام، bien sûr كتسول على راسك الى اخره، كتعرف اشنو هو احسن سيناريو، اسوء سيناريو. اسوء سيناريو انك غتبدا expérience جديدة وما غتضيعش. شوف، ثق بيا، ما غتضيعش، حيت انت اللي كتخلق داكشي اللي انت كتعيش. شي الا قدرتي ت créer A وخرجتي من A، تعاود ت créer B وت créer، واخا نهزوك نحطوك تعاود تبدا، غتعاود ت créer عاوتاني داكشي، حيت la valeur كديرها بيدك. c'est مسالة ديال الثقة في النفس. نسى الخوف، ثق في راسك. الا ما كنتيش عاجبك واحد la situation، خرج من la zone de confort. ما تخليش الخوف يخليك. الخوف plus la zone de confort كيخليك في واحد الحلقة مفرغة ما قادرش حتى كاع تخرج منها. ما فيها باس الانسان يزعم وي calculer شنو هو اسوء سيناريو، احسن سيناريو، ويطحن الباكيط والله يسخر الامور. وهذا ما كان الاخوان، peace.